يا سيد الوالي، انا نحترمك، انت احترمني. يا سيد الوالي، راني يا عمام ما عنديش اللي يجيب لي الماء. اعطيني الماء لداري باه نتوضا، باه نغسل، حشاك نغسل يا سيدي، قبل باه نغسل نتوضا، قبل ما نتوضا ديما ماشي. اعطيني قبل باه نغسل. بارك الله. جايب لي citerne، وش تكفي هذه؟ راها امه هذه راها 100 citerne وما تكفيش. قال له اربط هذا لنا قلفان مربوطة عليهم ان شاء الله، قاعد دير بها هنايا ويحبس بعيد. انا هنا اللي يجيب لي الماء لداري، من اللي يجيب لي الماء؟ عندي لا شاط ولا سباله. انا عندي نعمر الماعون، قرعه الماء نعمرها كي نحتاج نتوضا منها ولا نشرب منها ولا نروح نغسل بها حشاك. جايب لي citerne سكت فيا، راني يشير صغير تعطيه ب sucette ولا ب biberon. اطلق لي الماء. المدير تاع لوجيبال هذا ولا تقول له تاع الماء، راه ما عندوش الماء في داره والسباله مش تيله. اقول له انا نهضر معاك. اه عدو، هذا عدو باين. ما عليش، احنا المدير ما نقدر نلحقوا له، دبر راسه، اللي يخاف راه يخاف من ربي. يا خويا الماء وفروني داري، علاه ما عندناش الماء؟ la pompe حرقه تشتريها، يكره بلاد البترول راه يوميا يدخل في مليار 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 دولار.